حصيله رابح ماجر الناخب الوطني في الفريق الوطني 100% ايجابية، وهذا ما يدل الا على انه اعطى نفس وعطى دم جديد للفريق الوطني. زاج باللي بعد 5 اشهر ما شفناش الفوز تاع الفريق الوطني. البارح شفنا الفوز، حتى ولو الاداء ما كانش راقي راقي لدرجة عاليه.